انتم بعمركم شفتوا حدا بضحك على السعلة؟ شوفوا ميرا بس اسعل بتضحك. شو يا بابا؟ شو المضحك الموضوع؟